السلام عليكم المشاهدين دياولي والمشاهدات دياولي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله يا ربي. ودائما كيف ما كنبداو la vidéo ديالنا، اللهم صل وسلم عليه افضل الصلوات. نتمنى تكونوا في صحة مزيانه والصحة للوالدين ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا غبرت عليكم غبورات بزاف بزاف، ما بقيت كنشارك معكم حتى شي حاجة في القناة. مشاكل ومرض الحمد لله على كل حال، الحمد لله والشكر لله. ايوا كيف ما كتشوفوا غبرت بزاف، واليوم جيت نشارك معكم الطريقة ديال البغرير. جيت نشارك معكم هذا الفيديو، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم ويعجبكم. الصراحة الله شحال هادي توحشتكم بزاف بزاف، وتوحشت الكومونتيرات ديالكم الزوينة. وكيف ما كتشوفوا عندي هنايا البغرير على واحد الطريقة زوينة جيت نشاركها معكم. كيف ما كتشوفوا انا خوضتو، كيف ما كتشوفوا هنايا درت كيلو ديال السميده ديال الحلوة ديال البغرير، وشوية ديال الفورص والملحه والخميره ديال الخبز كيف ما كتشوفوا، وطحنتهم مزيان في المونينيكس. هانتوما طحنتهم يكونوا مطحونين لينين مزيان، تكون السميده تكون مزيانه. وملي طحنتهم فرغتهم في هذا الاناء هذا، وزدت واحد جوج خمارات حمرين. وكيف ما كتشوفوه ها هو كيطيب. ها نتوما البنات راه كيجي غزال، ما نقولش لكم كيف كيجي البغرير ديالي. سبحان الله كلشي كيحماق عليه وكلشي عزيز عليه. ها نتوما انا راه درت كيلو، وكيف ما كتشوفوا عندي هنايا ها هو البغرير ديالي كيف ما كتشوفوا راه مثقب. ها نتوما ها هو كيف ما كتشوفوا، ها نتوما ما نقولش لكم البنات. ها نتوما شوفوا كيجي غزال، والله القسم الا كيجي غزال، كيجي سبحان الله كيبري. وكيف ما كتشوفوا هادو راه دهناهم، ها نتوما كيجي كيعطي واحد اللمعان اللي هو زوين. ولكن تكون السميده كيف ما قلت لكم احباباتي، تكون السميده المزيانه. ها نتوما سبحان الله اي واحد دق. ها نتوما هذه اللي ما مدهوناش كي كيكون، ها نتوما هذا مدهون كيعطي البريو. وفين ما مشيت سبحان الله كيعجبهم البغرير ديالي، وكنكونوا مفارضين وكيقولوا لي انتيا اللي ديري لنا البغرير. هادو راه باقي ما مدهونينش، عاد بغيت ندهنهم. كيف ما كتشوفوا كندهنهم بزويته ديال العود، ولا المهم زويته تكون عندك حاطه حداك بحال هكا، وكدوزي غير يديك غير هكا شوية. ها نتوما شوفوا كيعطات البريو. ها نتوما على هادي غير شوية تزيد غير القياس ماشي بزاف. ها نتوما دوروا عليها كاملة. ها نتوما الطريقة راه ساهله. السميده كيف ما قلت لكم ديال الحلوة تكون زوينة. وما البنات نعطي نصيحة، ملي تحيدوا البغريره من المقله، نصيحة لكم ماشي كي تحيدوها كي تدهنوها، لا خليوها حتى تشد شوية في راسها. ها نتوما البنات ها كندير لها هكا وكنحط. ها نتوما كيف ما شفتوا هكا ملي تحيدوها من المقله كيكون هذاك البخار باقي طالع، وتقدروا تقيسوها وتعجن. داكشي علاش كنخليها حتى كتبرد بحال ما هكا. ها نتوما دابا واخا دوزو يديكم حتى تعياو ما عاديش تخسر. اما دابا غير ديري لها غير هكا وتعجن. نصيحة خليوها حتى توقف تبرد مزيان وديروها. وانتم البغرير ديالي يعني باقا غادا كنطيبو، وانتم راه باقي عندي الكمية كبيرة كثيرة هنايا. هانتوما ما كتجريوش بزاف، غير شوية. باش يبقى شاد، باش ما يلصقش لكم في المقله. بزاف ديال الاخوات كيقولوا لي علاش البغرير كيلصق لينا في المقله، ما كيبغيش يتحيد. انا سبحان الله العظيم كنديرو ثقيل، ما كنديروش خفيف جاري، ما كنديروش جاري، كنديرو غير ما كنديرو غير ثقيل باش ما يلصقش في المقله وكيتهز بوحدو. انا نوريكم، ها نتوما كيتهز بوحدو. هادي دابا راه غاده غادي تحيد غير بوحديتها. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم البغرير وتدخلوا الكومونتيرات عندي وتقولوا لي انكم جربتوه. كيف العادة اي وصفه حطيتها كتجربوها وكتقولوا لي شكرا لك بزاف على الوصفة اللي عطيتينا. انا ما كنبخل عليكم حتى شي حاجة. ها نتوما كيف ما شفتوا، ها نتوما غير ها نتوما هاهي كتحيدها. الا درتيه جاري غادي تعرفي انك ما غاديش يتحيد لك دغيا من المقله. ضروري انك تستخدمي هاد الهزازه ديالها. انا والله ما كنستخدمها، غير كنجبدها وكنحطها حدايا صافي. دابا راه كنحيدها الراس هي المقله، كنحيدها بها تحيد دغيا راسها. كيف ما كتشوفوا غادي نستف معكم هاد الطبيصيل هذا. هادي الغطايه باش كنت مغطيه سميتو باش يخمر البغرير ديالي، باش يخمر. وبسم الله على بركة الله. وسمحوا لي ما بديتش معكم الفيديو من الاول، حيت اي واحد كيعرف الطريقة ديال البغرير. الطحين والسميده ها نتوما. زعما الا جربتوا هذا البغرير ديال تحمر الوجه، والله القسم الا تاع تحمر الوجه. ماشي كنشكر لكم راسي، ولكن الناس كيشكروني عليه. ايوا شاركتو معكم. يقدر واحد النهار غادي نعاود معكم الطريقة كيفاش كنجيب السميده كي دايرة. وكاينه السميده سبحان الله العلي العظيم اللي زوينة كتطلعوا لك، وكاينه السميده اللي ما كتطلعش لك البغرير. بالنسبة لهاد البغريرات اللي درت هنايا، حيت بردو ودهنتهم مزيان وحاولت انني نحيدهم صافي، نحيدهم باش نعاود ثاني نطيب الاخرين. كتبقاو غاديين على هذا الشكل هذا. درت الفصل الاولاني ها هو دورته كيف ما شفتوه، هانتوما الفصل الاولاني بحال هكا، وتنبقى ثاني غادية مع السطر الثاني هكا كندور فيه. هانتوما البنات هذه اللي دابا ها هي صافي دابا شدات، هانتوما ها شفتوا كيفاش. اما الا حيدتو هذيك الساعة ودهنتوها تقدر في اي وقيته تعجن بحال ما هكا. وها المقيله تاعتي ها هي تاني البغريره ديالي. انا خدامه وغاديه معكم، ما بقاش ليا بزاف كيف ما كتشوفوا، باقي الخير والبركة. راه درت كيلو وتقدروا ديروا نص كيلو، نصف كيلو. شحال من وحده غادي تقول لي عافاكي نص كيلو شحال نديرو فيه؟ نفس المقادير، غادي تجيبوا نص كيلو تاع السميده وتقريبا شي كاس ديال الفرص، الفرص المزيان، شي كاس ديال الفرص والملحه والخميره تاعت الخبز، غير معلقه صغيرة ولا قل وصافي. وكطحنوه في Moulinex، كديروا الماء وكديروه ثقيل، ما ديروهش جاري بزاف البنات، نصيحة ما ديروش البغرير جاري. وصافي كتكبوه في واحد الاناء وكديروا خمارة حمراء. انا حيت درت كيلو درت جوج خمارات، نتوما غديروا نص كيلو ديروا خمارة وحده، خمارة حمراء 8 غرام ولا 7 غرام، المهم ماشي مشكل. ايوا هانتوما انا راني باقي غادا كنطيب وبقاو معايا. هادي راه يلاه حيدها من المقيله، باقي الفار خارج منها، ما نقيسها ما والو باش ما تعجنش. ايوا بقاو معايا البنات تنكمل الفيديو ديالي، نكمل البغرير ديالي ونشارك معكم. وكيف ما كتشوفوا عندي هنايا العسل، كيف ما كتشوفوا عندي هنايا العسل ها هو اللي طيبته حتى هو. عندي سنيده تقريبا شي نص كيلو ديال سنيده طيبتها، خليت سنيده حتى هبطات مزيان، تحرقات مزيان، ماشي الحريق غير هبطات دابت مزيان. سنيده كتخليوها وكتديو فيها المعلقة وتجيبوها حتى كتهبط مزيان، وكديروا القياس ديال الماء اللي بغيتو. ها نتوما شوفوا العسل كي جا، وراه باقي سخون باقي غادي يخضر. ها نتوما صافي درت فيه غير القياس باش ما يجيش حتى هو جاري. وغادي نديرو مع زبيده بلديه، ما نشهيتكم كيف كيجي مع البغرير. وعندي تما قهيوه راني رداها، قهيوه حتى هي باش نديرو الكاسكروت. ايوا بقاو معايا حتى نكملوا البغرير ديالنا ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله.